النهارده بنودع واحد من رموز الفن المصري، الفنان الكبير حسن يوسف، اللي ساب وراه تراث كبير من الأعمال الفنية اللي عاشها الجمهور وحبها على مدار أجيال. حسن يوسف اتولد في 10 ديسمبر سنة 1934 في القاهرة، وعاش طفولة بسيطة وسط عائلة مصرية اتعلم منها القيم والعادات اللي فضل متمسك بيها طول حياته. يوسف كانت بدايته الفنية في الخمسينيات لما قرر يخوض تجربة التمثيل بعد ما خلص دراسته، وبدأ مشواره بأدوار صغيرة، لكنه قدر يثبت موهبته بسرعة ويدخل قلوب الناس، وكان دايما بيدور على أدوار تسيب بصمة. وبالفعل قدر يحقق ده من خلال أعمال كتير زي للرجال فقط والخطايا والعنب المر. حسن يوسف عاش حياته مليانة بالأحداث، وكان عنده تجارب صعبة أثرت عليه، ومن أبرز التجارب دي حادثة خطيرة حصلت له في السبعينيات. الحادثة دي حصلت لما كان بيصور مشهد من مشاهد الأكشن في فيلم قديم، ووقت التصوير كان فيه مشهد تطلب إنه يجري بسرعة جنب معدات تصوير تقيلة، وأثناء الجري حصل خطأ تقني وجات المعدة عليه بشكل مباشر، وأدى ده لإصابة خطيرة في العمود الفقري. الإصابة دي كانت صدمة وخوف كل الناس اللي حواليه، لدرجة إن الأطباء وقتها كانوا متوقعين إنه ممكن ما يقدرش يرجع للتمثيل تاني. الوقت ده كان صعب جدا على حسن، لكنه واجه المحنة بصبر كبير وخضع لجلسات علاج مكثفة لحد ما قدر يرجع من تاني بعد فترة طويلة. وفعلا بعد رجوعه قدم أدوار أعمق زي دوره في مسلسل إمام الدعاة عن حياة الشيخ الشعراوي رحمه الله، وده كان من الأعمال اللي عرفته لأجيال جديدة وخلت الجمهور يشوفه في شخصية مختلفة عن اللي قدمها في شبابه. لكن رغم كده حسن فضل بعيد عن الأضواء في آخر أيامه، وقرر يعيش حياة هادية، وكان بيظهر في مناسبات بسيطة، لكن الجمهور دايما كان فاكره وبيحبه. النهاردة حسن يوسف اتوفى عن عمر 89 سنة، وساب لنا إرث كبير من الأفلام والمسلسلات اللي عمرها ما هتتنسي. سيرته هتفضل موجودة في قلوبنا، وأعماله هتعيش مع كل اللي شافوه وتأثروا بيه. رحمه الله وأسكنه فسيح جناته.